هاد السيد مولا فيراي غيجيو عنده الجوج هازين معاهم واحد الماتريال مليح وهاوته. مولا فيراي بانت ليه الهاوته وفعلا شرا داكشي، ومن اللي غيبدا يقلب في السلعه اللي شرا هنايا غيتصدم ديال بصح. في ديك السلعه غتجي عينو على الماتريكيل ديال الطوموبيله ديال خوه كاينه تما ما بين داك البياس. السيد هنا تصدم، او ماتريكيل ديال خويا اش جا دير هنا؟ في ديك اللحظه ما كان عارف والو، ولكن من بعد هذيك الصدمه اخيرا غيوعى. وهنا في هذه اللحظه غيتفك اللغز ديال واحده من اخطر العصابات اللي رونات النواحي ديال سيدي رحال. وكيف ديما كالمي الاجواء، تبع معايا حتى الاخر، حتى الواقع ديال اليوم كالعاده ما يمكنش. الاحداث ديال الواقع ديال اليوم غيدونا النواحي ديال سيدي رحال مع واحد العصابه. هاد العصابه هادي من اخطر العصابات اللي دازوا في هاد النواحي هادو. تخيلوا معايا كانوا كيضربوا الضربات في الطريق اللي كدي ما بين كازا وجديده، الطريق العاديه ماشي لوطور، الطريق العاديه. هاد العصابه كانت كتنشط في هاد النواحي، في النواحي ديال بير جديد، سيدي رحال، كازا، ازمور، في هاد البلايص هادو. المهم كانوا مانعين تما، كل مره كيديروا خطه جديده وكل مره كيديروا بلان جديد، لدرجه ان الناس ولاو كيعانيو معاه. والشكايات كل نهار كانت كتجي رجال الدرك والبوليس على هاد خوتنا هادو اللي عتاو فسادا في هاد المنطقه هادي بالضبط. تخيلوا معايا الناس دايره طوموبيلات، طاكسيات، كله فين كيترزق طرف ديال الخبز، كله فين كيترزق الله، حتى كيلقى راسو مشاو ليه الطوموبيلات ديالو، مشى ليه الحديد ديالو، وكيلقى راسو مشاو ليه الفلوس. كاين اللي تضرب، كاين اللي كلاف جلدو، كل واحد وكيفاش سالات القضيه ديالو. المهم هاد العصابه هادو رونوها ديال بصح. ما علينا الخوت، الضحايا كانوا كتار وغنعوجوا الكاميرا عاد واحد من بين الضحايا هادو. هاد السيد هذا مسكين كان عنده طاكسي كيمشي وكيجي بيه كازا جديده كازا، كيحط في الطريق وغادا الامور هاك. في واحد النهار بالضبط هو جاي راجع من كازا من بعد ما دا واحد الكورسه تما، غيشيروا ليه واحد هاد الجوج هادو كانوا في الخرجه ديال كازا. السيد بحال اي طاكسي ما يمكنش ما يوقفش، ما يمكنش ما يركبش. المهم وقف ليهم. فين غايدين اسيدي؟ حطنا في الطريق بلاصه الفلانيه. السيد على الرحب والسعه ركب خوتنا، الامور يا سلام. خوتنا طلعوا معاه، وبحكم ان هذيك الوقيته كان شويه الليل يعني البلايص بداو تيقلالو. المهم هو ركب معاه غير هذوك جوج. خونا بقى غادي بهم في واحد الطريق هادي كيضرب. غير هو في واحد اللحظه بالضبط خوتنا غيجبدوا عليه المضى وغيقولوا ليه شوف ما تتحركش، ما دير حتى حرام، الا بغيتي تبقى عايش لولادك. المهم راو من الجنب ودور مع الطريق هادي. خونا دور الرويد ديال الطاكسي وواحد الطريق بيس وبقى غادي. تخلع السيد تصدم ديال بصح، بقى غادي بيهم حتى وصلوا لواحد البلاصه، وديك البلاصه كانت فيها واحد الغابه. المهم خوتنا غيقولوا ليه دابا غادي تهبط، عطينا كاع الفلوس اللي عندك، جبد لي عندك شي فلوس. المهم ساسوه من الفوق حتى لتحت. والحسن الحظ ديالو هاد السيد هذا غيضربوه غير شي ضربات خفاف، يعني ما صفاوهاش ليه. المهم خوتنا من بعد ما داو ليه كلشي ديماراو طاكسي وزادوا من تما غبروا ما بقاوش بانوا. تخيلوا معايا واحد عملا بشحال شاري طوموبيل داير فيها طاكسي، الله يحسن العوان كله الظروف ديالو. في الاخر جاو داو ليه داكشي بطاطا بحال ما عندهم ضمير. المهم مشات الامور هكا، والسيد مشى دار ديكلاراسيون ديالو على الجندار بقاو كيبحثوا في القضيه، بقى البحث مستمر. الجندار بقاو كيبحثوا على خوتنا وكيقلبوا عليهم، ربنا يبانوا ربنا يتفرشوا. حاولوا يحطوا الناس ديالهم، بالخصوص عند الناس اللي كيبيعوا يشريو في هادشي ديال الطوموبيلات لافيراي كذا بياس، ربنا تبان شي حاجه. ولكن للاسف الخوت ما بان حتى شي حاجه. الشكايات ما غيحبسوش هنا، غتجي الشكايه الاولى والثانيه والثالثه، يعني غيتزادوا الشكايات. يعني هاد خوتنا هادو ما ضربوش غير ضربه واحده وريحوا. خوتنا كل مره كانوا كينفذوا عمليه في بلاصه طوموبيلات كانوا كيتشافروا وبطرق اللي غريبه وعجيبه، كل واحد وكيفاش داروا ليه، كل واحد وكيفاش داو ليه الطوموبيل ديالو. كاين اللي كان حاطه غير قدام الدار وجاو داو ليه الطوموبيل، كاين اللي تلقاو ليه في الطريق داو ليه، كاين اللي بغى يهز باوتو ستوب صدق ماشي ليه الطوموبيل ورزقوا. المهم ضحايا كتار ديال خوتنا. دازت الايام وفي واحد النهار بالضبط غيجي واحد السيد عند رجال دارك. هاد السيد هذا غنعطيه واحد السميه الحاج دريس. هاد الحاج دريس كان عنده واحد المحل ديال الميكانيك، يعني تيصايب طوموبيلات البياس كذا. المهم
هاد السيد هذا كان مخدم معاه تقريبا واحد 3 من ولادو خدامه معاه في هذاك الكراج اللي خدام فيه، كلهم خدامين تيخدموا سكالسيه. المهم ما علينا، هاد السيد هذا فاش جا عند رجال الطراق قالوا لي مالك شنو عندك؟ قال لي مودي راه جيت باش ندير واحد الشكايه. قالوا لي ديالاش الشكايه؟ قال لي مودي راه الطوموبيله ديالي تشفرات، الطوموبيله ديالي من نوع مرسيدس كذا كذا، راني فقت مع الصباح لقيتها تشفرات، كنت حاطه تما قدام الدار، مني جيت ما لقيتهاش. شكون اللي دا الطوموبيله دي؟ انا شحال من عام وانا كنحطها في هذيك البلاصه، عمر شي واحد جا زعما ليا ولا جا ليا طوموبيله بحال هكا. الجندارم قالوا ليه ما عادش حطيتي ديك الطوموبيله تما؟ وقال لي انا راه كنسالي من الخدمه كنجيبها كنحطها تما، وراه تقريبا في الليل كنضرب عليها طليله، تقريبا مع شي 10 ديال الليل ضربت عليها طليله حتى كنلقى الطوموبيله باقا، والغد في الصباح فاش خرجت بغيت نمشي بالطوموبيل حتى كنلقى الطوموبيله ما كايناش. ما عرفتش الصراحه كيفاش داروا ليها وكيفاش تمشي. رجال الدار قالوا لي انت ما عندك العداوه مع شي حد، ما كتشك في حتى شي واحد، ما بان لك شي حد كيتخرط تمايا كذا. انا داك خونا غيصدم رجال الدار، قال لي مودي الصراحه انا كنشك في واحد هو اللي كنشك فيه، هو اللي مخاصم مع هاد الايامات وراه مروني. قالوا لي شكون هو تخينه؟ قال لي ولدي يا سيدي. مال ولدك؟ وولدي راه ولا ديما شاد معايا الضد وراه جريت عليه من الحانوت وانا شاك فيه، هذاك المبلي هذاك مسخوط الوالدين هو اللي غيكون دا ليا الطوموبيل، بغى ينتقم مني وبغى يفقسني، فاش شافني جريت عليه من المحل. الجندارم قالوا ليه تثبت شويه، واش انت متاكد من هاد الهضره هادي ولا داوي؟ قال لي ما انا متاكد، ولدي كنشك فيه غيكون هو اللي دا ليا الطوموبيل، ما كاينش شكون هذا اللي غيجي يدي ليا الطوموبيل، انا شحال من عام ما عمر شي حاجه. علاش انا عاد خاصمت مع هاد السيمانه مشات ليا الطوموبيل؟ او 100% ولدي هو اللي دا ليا. المهم رجال الدراك قالوا لي عطينا هذا ولدك هذا فين ساكن، بلاصه فين ساكن، سميه الكنيه. المهم السيد دار المحضر ديالو، جندارم تحركوا الزربه ومشاو وجابوا داك ولده. المهم خوتنا هادو كانوا كيسكنوا في نواحي ديال سيد رحال، خارجين شويه يعني تابعين لمصلحه النفوذ ديال رجال الدار. ما علينا، رجال الدرك مشاو جابوا داك ولده على اساس باش يحقوا معاه، جابوه معاهم دخلوا المركز بداو تيبحثوا معاه. السيد في الحاله ديالو تيبان بلي كان متمن، يعني خونا بينا كان البارح سكران ولا شعراب ولا شي حاجه بحال هكا ضاربه، كتبان في الحاله ديالو. رجال الدار قالوا ليه في كنتي البارح؟ الوالد ديالك راجع عندنا وقال لنا راه تشفرت لي الطوموبيله ديالو، واش انت في راسك كتشي؟ وقال لي مودي في راسي. قالوا لي واش عرفتيها؟ وقال لي راه خوتي عيطوا لي الصباح قالوا لي، قالوا لي وانت بينك وبين الوالد ديالك شي مشاكل؟ شكونش انت اللي شفرتيها زعما؟ قال لي مودي لا، انا البارح انا كنت ناشط شويه، راني البيت الفلاني اللي كنريح فيه راه كاري فيه تما، راك جايب شي قريعات وناشط عابينه وبين راسي، ندوخ الراس شويه، راه هاد الوالد هذا باغي يدخلني الحبس. صح الوالد هذا راه ما عرفتش مالو معايا، انا ما قربت ليه، ما مني جرى عليا من الحانوت ما مشيت عندو، طيب التيسير ولا ما تيقتونيش يلاه معايا، شوفوا البيت راه باقي فيه كلشي محطوط، ما قربت لا طوموبيل لا جو وندير وانا سيدي مخاصم مع الوالد. واش انا غندير ليه رزقو؟ الوالد نمشي نفقس ونخرج عليه تبقى ليا واحله ليا طول عمري؟ لا شوكة الوالدين واعره، ما نقربش له، ربي اللي كيرزق، جرى عليا من المحل راه نمشي نشوف خدمه اخرى، هادشي اللي كاين سيدي. اما باش نقرب ليه ما قربتش ليه، ما ديش شي طوموبيله يشوف شكون اللي دالي. رجال الدرك عرفوا من الهضره ديال هذاك الدري باللي راه باينه فيه ما كيكذبش، وهنايا فعلا غيمشيو يجيبوا خوتو وغيسولوهم، غيقولوا لهم واش فعلا الاخ ديالكم تواصلتوا معاه وقلتوا ليه راه الاب ديالكم تشفرت ليه الطوموبيل؟ حتى هما دلاو بنفس الافاده وقالوا باللي فعلا الاخ ديالنا راه صونينا ليه في الصباح وقلنا ليه راه الوالد تشفرت ليه الطوموبيل. هنايا الهضره ديال الخوت اكدات الاقوال ديالو، يعني بان الدري ما كيكذبش. مشاو مع البوليس حتى للدار ديالو وفعلا لقاو داكشي اللي قال لهم. السيد كان حاط شي قرعات تما ديال الخمر وكذا، وكان باين فيه كان عتم معايا ما ماشي فيه، قلبوا ليه حتى التليفون ديالو داكشي بان باللي ما كيتواصل مع حد، كان عتم معايا، سولو حتى الجيران بان باللي السيد ما داير حتى شي حاجه. الغريب في الامر هو ان الدري فاش شاف الوالد ديالو ديكلارا بيه واللي خرج منا سالم والدري بريء ما دار حتى شي حاجه، خيولي هو مقدم شكايه بالاب ديالو، يقول لي محقق الاب ديالي اتهمني وبغى يدخلني للحبس ولا مقدم بيه شكايه. المهم كاين شي عائلات لا حول ولا قوه الا بالله، سبحان الله العظيم. وقريه مهجور ومهاجرا جميله، كاع الا كان خايم معاك ولا صعيب ولا ما قديتش تصبر ليه
بعد منه وخلي بلاصتك زوينه. هذا هو اللي كاين. اما باش تبدا غادي معاه في المشاكل وكذا، من الاحسن بنادم يبعد الاتساع احسن حاجه. ورضاه الوالدين راه ما كاينش بحالها. انسان خاصو يكون مرضي مع الوالدين ديالو، لا بغى ربي يرضى عليه وتكون الامور ديالو ميسره ويا سلام. والدين راهما كل شيء، وشو كتم راه واعره. ما علينا الخوت، دازت الايام والجندارم والو ما عرفوش هاد خوتنا هادو شكون اللي داو للسيد الطوموبيله ديالو. والو ما بانش، ما عرفوش كاع بالضبط شكون هادو اللي غيكونوا شفروا للسيد طوموبيلتو. بقى البحث جاري، وبقاو بعض المرات كيجيو شكايات ديال الناس هما تشفروا لهم طوموبيلاتهم وغادا الامور على هاد النحو هذا. غير هو فواحد النهار بالضبط واحد السيد كان تيخدم في هادشي ديال البياس ديال الطوموبيلات، لا فيراي بحال هكا، اي حاجه ديال لا فيراي كيجيبوها ليه. هاد السيد هذا كان بالضبط في سيدي رحال عنده المحل ديالو تما. المهم هاد السيد كان خدام تيبيع ويشري عادي ترونكيل كيف ما كيدير ديما. وفواحد شويه غيجيو عنده واحد الجوج. هاد الجوج هادو كانوا جايبين معاهم شي كراسه وشي بوطات قدام وواحد الخنشه فيها شي حديد مخلط وبياز ديال الطوموبيلات ومخلطه الدعوه. السيد تفاهم معاهم، مني منك تتفقوا على واحد الثمن، خلصهم وصافي كل واحد مشى بحالاته. ولكن قبل ما يمشيو قال لهم واش عندكم مازال بحال السلعه هادي؟ قالوا لي اييه كاينه السلعه موجوده. وقال لهم واحد فيكم يخلي لي النمره ديالو. قال لي النمره ديالو نصوني ليه، قال خاصتني شي سلعه ولا شنو ونجيبها ليه ناصح. قالوا لي ما كاين حتى شي مشكل، ها هي النمره نعطيوها لك، الوقت اللي احتاجيتينا احتاجيتي شي سلعه ولا شنو راه نقلبوا لك عليها نجيبوها لك. حنا عندنا بزاف ديال المطريال. هذاك الشيء اللي وقع نيت السيد مولا فيرا خدا دوك الكراسه دوك البوطات وخدا عاوتاني داك الشيء اللي في الخنشه. الناس مشاو بحالاتهم اللي باعوا ليه. وهنايا السيد غيسوز ديك الخنشه وغيبدا يقلب فيها، يقلب بياس هادي لايات كل حاجه يعزلها لبلاصتها، كل حاجه يحطها في بلاصتو ويعزلها. المهم وهو كيقلب غتجي عينيه على واحد البلاكه ماتريكيل فيها النمره ديال واحد الطوموبيل. الغريب في الامر هو ان السيد فاش شاف ديك الماتريكيل عرفها، ما خافياش عليه. ديك الماتريكيل فايت لي شايفه، كيدورها في راسو ديال من هاد الماتريكيل ديال من يدير ليه في بالو طن. الماتريكيل طلعات ديال خو، وخو هو داك السيد اللي قلنا تشفرات لي الطوموبيل وسبه في ابن ديالو. المهم خونا مع شاف الماتريكيل هو يصوني الخو السيكليست قال ليه السلام عليكم والحاج دريس تا كي لاباس عليك وشي بخير. وشوف واش جا عندي دابا المحل، جا عندي لافيراي راني باغي نوريك شي حاجه، كاينه شي حاجه خاصك ضروري تعرفها. السيد قطع معاه لابيل وفعلا من بعد مده غيجي عندو الحاج دريس، جا عند خو فين لاباس عليك ياك لاباس شكين. قال لي شوف تتعقل على الطوموبيل ديالك اللي تشافرت لك؟ قال لي قال لي عاقل على الماتريكيل ديالها؟ قال لي وقال لي راني طاحت في واحد الماتريكيل راه واحد جوج براش راه جابوا لي شي سلعه اليوم ديال لافيراي وكذا وراني لقيتها في هاد الخنشه هادي. ها هي الماتريكيل شوفوا واش هي نيت، انا راني كنقول عقلت عليها وكنقول ما عقلتش. شوف واش ديالك هادي. الحاج دريس شاف الماتريكيل ويقول لي ايه هادي ديال طوموبيلتي هي هادي نيت، شكون هادو اللي جابوها لك؟ وقال لي راه واحد جوج براش راه تقديت من عندهم شي سلعه وراه خلاو لي النمره ديالهم راه هما اللي جابوها. قال لي مزيان، قال لي هادو هما اللي غيكونوا شافروا لي الطوموبيل فصلوها بياس وكيبيعوا فيها ولاد الحرام. شوف دابا غادي نمشيو على الجدرميه. السيد مشى هو وخوه على الجندارم وعاودوا ليه هادشي اللي وقع بالضبط. يعني الجندارم غيلعبوا هادكيين وغيقرروا باش يديروا واحد الكمين لهاد العصابه هادو باش يطيحوا في يدهم. هما ما عرفوش الجوج اللي جابوا هاد الماتريكيل مع هاد السلعه المخلطه ديال لافيراي، ما عرفوش واش ديال منيت وهما اللي مفصلين داكشي ولا ديال شي وحدين اخرين باعوا ليهم داكشي. المهم ما علينا، اتفقوا رجال الدارك مع داك السيد مول لافيراي باش يدير ليهم واحد المصيده ويسمروا عليهم رجال الدارك عيبانو ويقبصوهم. داكشي اللي وقع نيت. الخطه غادي تحط على امر الواقع وغادي يتم التنفيذ ديالها. مول لافيراي غيصوني لواحد من هذوك الجوج قال ليه قالوا السلام عليكم تا كي داير لاباس تعرفتيني انا هو مول لافيراي اللي جبتي لي ديك السلعه ديك النهار. قال لي هي عقلت عليه. قال لي شوف ما لقاش عندك شي بياسات من كذا راني واقف عليه شوف جيب لي انت الله فيك مزيان. قال لي كاينه موجوده. قال لي جيب لي دوز لي اليوم دابا لا كنت تقدر دوز لي. فعلا خونا قطع معاه لابيل ومن بعد شي سويعات غيجي عنده المحل دخل هاز معاه السلعه. كل غريب في الامر انه مع قرب شويه لافيراي اخونا بحال يحس بشي حاجه بحال يبغي يرجع بحالاتو يهرب بغى يتم غادي هارب ويتبعوا الجندار جري ما تجري تعال لنا شدوه جابوه قالوا لمول لافيراي هذا
قال لي مواد سيدي هو اللي جاب لي ديك السلعه. انا الجندارم بداو تيبحثوا معاه، قالوا ليه قول لينا واش من هذيك السلعه ديال لافيراي كاينه شي حاجه مشهوره، واحد الماتريكيل ديال الطوموبيله كاينه تما، دابا غادي تعترف قول لينا شكون كاين معاك، جيب صحابك يقاسموا معاك الحبس ولا غتهز كلشي على ظهرك. هاد البياس اللي كتجيب راه مشهور ودابا راك حصلتي، حسن لك تعترف. خونا بدا كيدور في راسو وهو يعترف. قال رجال دارك راه كاين معايا فلان راه كيشفر معايا، حنا كنشافروا الطوموبيلات، اغلبيه كنضربوا الطوموبيلات وبعض المرات شي حوايج اخرين، وهادشي اللي كاين. الطوموبيلات كنشدوهم كنفصلوهم كنبيعوهم بياس. وراه كاين معنا حتى واحد السيد تنبيعوا ليه الماطر وكذا، ماطر ديال الطوموبيلات تنبيعوهم ليه بواحد الثمن. قالوا لي رجال دارك وفين كيسكن تخينا؟ قال لي مدير تيسكن في الزمام، هو اللي متخصص غير في الماطر، تنبيعوا ليه غير الماطر ديال الطوموبيلات. مزيان رجال دارك غيتحركوا بالزربه، غيمشيو يجيبوا صاحب هاد خينا هذا اللي كيشفر هو وياه، وغيمشيو يجيبوا حتى داك خونا اللي كيشري من عندهم داك الشيء الماطر اللي مشفورين. بحثوا مع كل واحد فيهم، اغلبيه ديالهم اعترفوا بالجرائم اللي داروا، الطوموبيلات اللي تشفروا. جاو حتى الناس اللي فايت ليهم تشفرت ليهم شي حاجه واللي فعلا اعترفوا بها خوتنا هادو، تحروا المحاضر ومشاو رجال الدرك حتى للبلاصه فين خوتنا كيفصلوا الطوموبيلات، لقاوهم دايرين واحد الكراج اللي خارج على المدينه، جات تقريبا ما بين البير جديد وما بين اثنين شتوك، يعني واحد الكراج تما مغفول، تيمشيو تما تيديو لي الطوموبيلات تيقردوهم على خاطرهم وتيبيعوا كل بياسه بوحدها. المهم هذه هي الخطه ديالهم. اما الماطر ديال الطوموبيلات كانوا كيهزوهم صاينين وتيبيعوهم لهذاك خونا اللي في الزمامره، تيشريهم من عندهم وصافي الامور يا سلام العاقه دايره، وكيرزيو عباد الله في رزقهم. من بعد الاعترافات ديال كل واحد فيهم غيتقدموا كاملين للمحكمه وغيتم الحكم على هذوك جوج الصحاب اللي كيشافروا واللي كينفذوا العمليات ب20 عام لواحد. اما داك خينا اللي كيشري من عندهم الماطر واللي كيف قلنا كاين في الزمامره غيتحكم عليه ب10 سنين ديال الحبس. وحتى لهنا الخوت الواقعه ديال اليوم غتكون سالات. كيف كتشوفوا الشفار وخا يلعب مريقل تيعيا كيحصل، وتا القتال وخا يلعب مريقل تيعيا كيحصل، لانه اللي كيدي ديال الناس واللي كيتعدى على الناس هذا كيبقاو تابعين الذنوب ديال دوك الناس وكيبقاو يجريو من موراه مدى الحياه. ضروري كيخلص عليهم واحد النهار، شي كاع يبرد البلاد ويقول راه صافي ما عمرني يحصل بشي حاجه، وتجي الضربه من حيث لا يحتسب. راه الدنيا واللي ما خرج من الدنيا ما خرج من حقيبه. وما تنساش راه ديما كاين القاضي الفوق اللي كيشوف كيراقب كل شيء، واللي درتيها ماشي هي هذيك راه كيحسبها لك، واللي درتيها هي هذيك راه كيحسبها لك. تحياتي لكم اخوتي واحد وشكرا بزاف على لي كومونتير ديالكم وعلى لي جيم ديالكم وعلى الدعم ديالكم في الفيديوهات الاخرين. هادشي كيشجعنا على اننا نستمروا ونقدموا لكم شي حاجه اللي تكون في المستوى. الله معكم اخوتي.